السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم. معاكم توت عنخ آمون الملك الذهبي. افتتح الرئيس عبد الفتاح السيسي يوم السبت 31 أكتوبر 3 متاحف جديدة، هي متحف المركبات في القاهرة، ومتحف كفر الشيخ، ومتحف شرم الشيخ اللي هنتكلم عنه النهاردة ونعرف حكايته ايه. ولو أول مرة تشوفنا ياريت تدعمنا باشتراك وتفعل الجرس. يلا بينا. متحف شرم الشيخ هو مكان جديد بيتكلم فيه التاريخ عن عظمة مصر. بدأ العمل في المتحف سنة 2003 وتوقف بعد ثورة 25 يناير، وتم استئناف الأعمال سنة 2018، وبلغت تكلفة المشروع 812 مليون جنيه. بيقع المتحف على طريق المطار على مساحة 192 ألف متر مربع، وبيتكون من 6 صالات وقاعة مؤتمرات وبدروم وعدد من المحال للحرف التراثية ومسرح مكشوف وعدد من المطاعم، ويتسع المتحف لعرض 20,000 قطعة أثرية. استقبل المتحف حتى الآن 6062 قطعة أثرية، هيتم توزيعها على 3 قاعات. في المدخل الخارجي للمتحف فسيفساء ضخمة من اسكندرية من العصر البطلمي، وقبل المدخل الرئيسي تمثال الملك رمسيس الثاني بيرحب بالزائرين. بيدخل الزائر للممر الملكي اللي بيتعرض فيه أهم التماثيل الملكية الموجودة في الحضارة المصرية القديمة، مثل تمثال الملكة حتشبسوت وتمثال الملك تحتمس الأول والملك رمسيس الثاني وتمثال المعبودة حتحور. وبعد كده بيدخل الزائر للقاعة الرئيسية اللي بتعرض 5200 قطعة أثرية بتمثل الحياة اليومية في مصر القديمة، وبتعرض لنا مين هم فئات المجتمع المصري اللي بنى الحضارة العظيمة. وهيتعرض مجموعة كبيرة من الحيوانات المحنطة علشان نعرف علاقة المصري القديم بالبيئة المحيطة، وإزاي كان محب للحيوانات لدرجة التقديس. وبيتعرض مجموعة من تماثيل الأفراد من أروع ما يمكن، وتمثال أبو الهول اللي تم اكتشافه في المنيا. وتم نقل مركبين ضخمين من المتحف المصري في التحرير، وتم تخصيص دور علوي لعرضهم لأول مرة من سنة 1910. وفي قاعة المقبرة تم عمل تجربة فريدة، تمثيل لمقبرة من مقابر الأقصر، وتم عرض فيها بعض القطع الأصلية اللي وجدت في المقبرة دي. ولأول مرة هيتم عرض 10 قطع من آثار الملك الذهبي توت عنخ آمون بشكل مؤقت لحين نقلها لمكان عرضها في المتحف المصري الكبير. وفي قاعة الحضارات بيتعرض نماذج للحضارات اللي قامت على أرض مصر، مثل الحضارة اليونانية والرومانية وبعض مجوهرات الأسرة العلوية. وفي النهاية بيتم عمل شكل جبلي وخيمة سينوية لتعريف السايح على العادات والتقاليد السينوية الأصيلة. وتم مراعاة الطبيعة السياحية لمدينة شرم الشيخ في مواعيد عمل المتحف، فتم تقسيم مواعيد العمل على فترتين صباحية ومسائية علشان يتمتع السائح بالبحر في النهار ويزور المتحف في المساء. أسعار دخول المتحف للمصري 40 جنيه، وللطالب 20 جنيه، والتصوير 20 جنيه، وحامل الكاميرا 10 جنيه، والأجانب 200 جنيه، والطالب 100 جنيه، والتصوير 50 جنيه، وحامل الكاميرا 20 جنيه.